السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في وصفه اخرى من وصفات من يد مغربيه. كنتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. الا كنتي اختي من الناس اللي ما كتصدق لهمش الملوزه، اليوم ان شاء الله غادي نعطيك جميع التفاصيل والاسرار باش تنجح معك هذه الحلوه. كتجي ناجحه من اول تجربه، كتجي بنينه بزاف وهشيشه وكتذوب في الفم. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم باذن الله. قبل ما ندوزو للطريقه والمكونات، الا جات على خاطركم واحد جيم لا فيديو وبارطاجيوها مع الاصدقاء والاهل باش تعم الفائده. ودابا ندوزو للطريقه والمكونات، ولكن قبل شوفوا معايا التعليكه كيفاش دايره ورطوبيه. ان شاء الله تعجبكم الوصفه، ودابا خليكم معايا. بسم الله. باش نحضروا هاد الحلوه هذه غادي نحتاجوا 4 ديال البيضات، يكون الحجم ديالهم متوسط، ماشي كبار بزاف ماشي صغيورين. غادي نحتاجوا 200 غرام ديال سنيده، يعني سكر حبيبات. دوزتهم شويه طحنتهم هكا، يعني كانت عندي شويه سنيده غليظه شويه، طحنتها شويه ماشي حتى يولي بحال سكر كلاصي، لا غير شويه تطحن باش ما تبقاش هكاك محببه. وإلا كانت رقيقه عندكم بزاف ماشي مشكل، يعني ما يعادل كاس د العنبه وربع يكون وافي بحال هكا، يعني يكون قريب من النص. كاس العنبه وربع وافي ديال السكر حبيبات. غادي نحتاجو 2 ديال الخمارات من وزن 7 غرام، يعني 14 غرام. ما ديروش ديال 8، ديروا ديال 7، يعني التزموا بالمقادير تنجح معكم الوصفه. عندي قبيصه د الملحه، 2 معالق كبار ديال الكونفيتور د المشماش، ما يكونوش عامرين بزاف حتى للراس. عندي هنا 3 ديال الحامضات محكوكين، والنكهه ديال الحامض بغيتو ديروا غير 2 ماشي مشكل. كانت عندكم النكهه ديال الحامض هو ما كانش ماشي مشكل. عندي معلقه صغيره تكون عامره مزيان ديال الزبده بحراره المطبخ، من الاحسن تكون نوعيه جيده. عندي 2 معالق كبار ما يكونوش بومبي، ما يكونوش معمرين ديال الفرص، يعني الدقيق الابيض. كنزيد ناكد ما تعمروهمش بزاف. وواحد الفاني. هنا عندي كيلو ديال اللوز اللي مفسخ وناشف مزيان وطحنته بحال هكا كيبقى مسمد. ما طحنوش حتى يتنيل بزاف بزاف بزاف، يعني غير بحال هكا كيف كتشوفوا، يكون بحال الكسكسو. في واحد البول غادي نفرغوا البيض، نضيفوا الكونفيتور ديال المشماش، نزيدوا السكر، نزيدوا قبيصه ديال الملحه، واحد الفاني. الا عندكم الفاني سائل ممكن ديروه كيجي حسن. نزيدوا معلقه صغيره تكون معمره مزيان ديال الزبده بحراره المطبخ، نوعيه جيده. وغادي نطحنوا هادشي كامل، اما خدموا طراب الكهربائي ولا اليدوي ولا خدموا بيديكم. المهم العناصر تخدم مزيان وتخلط مزيان مزيان مع بعضياتها. بعد ما خلطناهم مزيان، دابا غادي نضيفوا المبشور ديال الحامض وديك النكهه ديال الحامض. هاد النكهه راه كتعطي حتى واحد اللون زوين صفر للملوزه. هنا غادي نغربلوا ديك الخميره، يعني 2 خمارات من وزن 7 غرام، ونضيفوا الدقيق 2 معالق ما يكونوش عامرين باش ما تجيكمش الملوزه ناشفه، حيت الدقيق بحال النشا كيشرب ديك السوائل. نديروا 2 معالق ما يكونوش عامرين، وغادي نخلطوا هادشي كامل حتى يندمج. عاد دابا غادي نزيدو كيلو ديال اللوز اللي مفسخ وناشف مزيان، وكنطحنوه كيف شفتوا كيكون مسمد بحال هكا. وغادي نخلطوا هادشي كامل مع بعضياتو مزيان حتى غادي نحصلوا على واحد العجين اللي رطب هكذا وكيلصق في اليدين. ضروري خصكم خص الملوزه ما خصهاش تجيك قاصحه، خصها تجي هكا كتلصق في اليدين باش كتجي ناجحه يعني كتشقق في الفران. غادي نبداو ناخدو كويرات من العقده ونعبروا القياس. نتوما ديروا القياس اللي بغيتو. انا الملوزات كيعجبوني كبار، كندير فيهم من 32 حتى ل 34 غرام، كيعجبوني كبار. بقاو دهنوا يديكم بالماء زهر وبداو تنزلوهم في سكر كلاصي يكون سبيسيال، ماشي داك سكر كلاصي العادي. وحتى هذا سر من اسرار اللي كيجيب الملوزه زوينه وكيتبت عليها سكر كلاصي. دهنوا يديكم مزيان بالماء زهر وغادي تبداو تكوروهم. المهم ديروا العبار اللي بغيتو، الا كان الميزان حسن باش يجيو الحبات كلهم مقادين وفي نفس القياس. غادي نبداو نكورو هكا ونلوحوه في داك السكر كلاصي.
نستمروا حتى نكملوا الكميه اللي عندنا، وغادي نحركوا هاد البول بهاد الطريقه هادي باش داك السكر كلاصي يثبت على الكويرات، ونخدموهم بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. الا قدرتوا تخليوهم واحد 6 حتى ل 10 دقائق في داك السكر كان احسن. كنتو مزروبين ماشي مشكل، خدموهم بهذه الطريقه. بغيتو تخليوهم هكا عاديين وتغرزوا فيهم لوزه وتحطوهم في هذا في اللاطه ديروها. بغيتو تحطوهم بلا لوز بلا والو ممكن. بغيتو تخدموهم بهذه الطريقه انا كيعجبوني هكا، كنخدمهم هكذا في الجناب بالموس بحال هكا، غير من باب التغيير وصافي كيجيو زوينين. صافي غادي نستمروا هكا بالطريقه، راه شرحه راسها براسها في الفيديو. ونستفوهم في اللاطه اللي غادي تدخل الفران، ما تلصقوهمش يعني بعدهم واحد شي شويه. الفران ضروري خصو كيف كنقول لكم دائما، سواء في البهله او لا في الملوزات، يعني كل شيء هاد الحلويات هادو يعني كيحتاجوا الفران يسخن مزيان مزيان بحال بغيتو طيبوا الخبز. ومن بعد ما كتدخلوا اللاطه الفران كديروها يعني كتسبقوا العافيه كتكون فوق الحلوه ماشي تحت منها، وكتنقصوا ل 180 درجه، يعني يسخن الفران مزيان مزيان ونقصوا له العافيه من يدخلوا اللاطه الفران 180 درجه مشعوله الفوق والتحت حتى كتفرقع واحد ثلث ساعه، وكنخرجوا اللاطه ديالنا. كيف كتشوفوا ها اللاطه دابا غادي ندخلوها للفران، وهنا خرجناها من الفران. شوفوا اللون ديالها كيفاش داير، وكتجي واعره كتجي فنه في المذاق. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا لكم على حسن المتابعة، شكرا على التعاليق الزوينة بحالكم، شكرا على البارطاج وعلى الكلام الطيب في حقي. إلى وصفة أخرى بحول الله. تحياتي لكم جميعا أينما كنتم، مع السلامة.